بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله يا البنات تكونوا كامل بخير. أنا في نعمة والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم وعلى سائر المسلمين يا رب. وقبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. قولوا لي وراكم يا درا، كاش شغل كاش تخمال؟ هاي بدات ريحة رمضان كامل، على بالي البنات كامل كامل راكم مع ال nettoyage ومع الشريان. انا نقول لكم بداو بشوية، انسان ما يهلكش نفسه، يعني حبه حبه، كل مرة يدير حاجة، كل مرة يدير حاجة حتى يكمل. هذه هي، لا يكلف نفسا الا وسعها. نشكر بزاف بزاف المتتبعين الجدد اللي دخلوا لقناتي، والقدم نقول لكم الدار داركم، واللي كامل اللي تبعوا القناة تاعي نقول لهم ربي يحفظكم ويعطي لكم واش في بالكم. هذه هي. هنايا بديت لكم بالصور نتاع هذه هي الغفاره اللي خرجناها بالجمعة، ان شاء الله ربي يتقبلها يا رب. كانوا طيبوها شهره ويسرى، ربي يعطيهم صحيحتهم. شطاب الدجاج هذه هي، كفكرة برك تحبوا ديروا هكايا تخرجوهم هكذايا، ما ديروا في الجفنه ما والو، parce que في الجفنه كي تخرجوا في الجفنه كاين ياكلوا من الفوق ويخلوا هذيك، هذا يطبعها لهذا. بصح هكذايا كل واحد يدي la part تاعو لدارو، ياكلها مع وليداتو ولا ياكلها في طريقه ولا. هذه هي، ماشي يعني عطيتكم هكا كفكرة برك، ماشي ك تدبيره، فهمتوني؟ تدبيره. ان شاء الله ربي يتقبلها يا رب. هذا الشهر كثروا فيه الصدقة كما تكثروا فيه الصيام والعبادة. الصيام في الاوائل، ماشي كي يوصل نص شعبان خلاص حبسوا الصيام. هنايا كانت عندها شهرة commande نتاع بالبركة عليهم الطمينه، كما كنت تلاحظوا طمينه بريستيج. واش نقول لكم، واحد الطمينه on dirait راكو تاكلوا ماشي طمينه، يعني ما نعرفش كيفاش نعبر لكم، واحد المذاق جد جد رائع. قلت لها والله غير خليني نصور نحط في القناة ديالي. هذه هي المولود، ربي يبارك لها شيراز، ربي يبارك لها في وليدها ويحفظوا لها ويحفظ لها وليداتها واحد اخرين وجميع المسلمين يا رب. هذه هي، واللي ما عندهاش ربي يعمر حجرها. هكا الدعاء ثم الدعاء، ادعوا كامل بعضكم بعض، ادعوا بالخير. اللي مريض ربي يشفيه، واللي ما عندوش ربي يغنيه، واللي ما عندوش الدراري كيف كيف ربي يعطيله. هذه هي، قد ما تكون وعلى نياتهم يرزقون، قد ما تكون نوايا تاعكم طيبة قد ما ربي يعطيكم الخير، فهمتوني؟ واليوم نتوكل على الله، رايحة شوفوا كي يكون عندي شغل هيا les pâtes، يعني déjà بديت نحي في الدوزان les pâtes. الكوزينة من اللي راحت راهي تضرب تقلب، ما عندي ما نقول لكم. صافي انا حندير هاد النوعية تاع les pâtes، حندير une sauce blanche. واش عندي؟ عندي انا نحب هاد البصل بزاف، هذا كيش حنا نقولوا له بورقبه البصل الاخضر، درتو قطعته صغير في الطنجره، درت ملعقة كبيرة تاع زبدة وملعقه تاع زيت وسكالوب، كان عندي هذه الكمية صغيرة قطعتها كما كنت لاحظتوا، قليت مليح مليح هذاك البصل بالفلفل الاسود والملح حتى تقلى لي مليح مليح، ومن بعد نضيف هذاك سكالوب تاعي يتقلى معاهم. كي تقلى مليح مليح ها هما نحيت هذاك سكالوب، ومن بعد ندير كاس حليب كبير وكاس هنايا قشطه طرية crème fraîche، و les pâtes تاعي غليتهم وحدهم، درت لهم شوية زبدة وحطيتهم بجيه كما كنت لاحظتوا. هذه هي، بعد ما طابولي نحيتهم، ندير هذيك la sauce blanche هذيك بعد ما اختارت لي. تحبوا تضيفوا الجبن ضيفوا الجبن، انا ما ضفتش لاني درت la crème fraîche والحليب c'est bon. درت لهم شوفوا ها هي خرجت واحد البنه ما نحكي لكمش. اللي يحبوا تغيروا شوية، الصغار يحبوها بزاف حتى الكبار، لما لا تغيروا شوية من هذيك، نحوا شوية هذيك l'acidité، غير sauce rouge sauce rouge نبدلوا شوية. والان بعد ما المطبخ تاعي كما كنت تلاحظوا رايحة نحي كامل هاد الدوزان، راهو شوفوا راهو مكدس، راهو مكدس تكداس كيما حنا نقولوا. نبدا على بركة الله. شوفوا la hotte وال cuisinière باش انا ندير له هذاك يلزم له نهار. ال cuisinière من الداخل برا يلزملو نهار و la hotte كيف كيف حتى ينحوها لي. صافي انا درت غير هاد الواجهة، هاد الواجهة ودات معايا، دخلت من 9 تاع الصباح حتى للمغرب باش كملت. Bon درت الكمامة، ديروا الكمامة انا ننصحكم، خاطرش علاش انا هاد les produits ضروني فور اكسبريس. ايا وسيتو كامل كامل وطلعت هكايا فوق ال potager، ودرت فيه هديه تانيك عمرتها مليح كيما السقف في البلايص اللي ما نلحقش les coins كامل. ساعدتني بزاف بزاف هاد ال balai magique هديه. ايا وندير لها هكا كامل ونطلي ونخليه وحده يتفاعل، ومن بعد نعاود نحكو. صدقوني ولات خرجت تولول. وكيما شوفوا هيا هنايا البلايص اللي نلحقهم هيا بالبروصه هكايا نحك. شوفوا يا مزين نقا يا لو كان يبقى. هذه هي النقا، انتي تحسي بالراحة النفسية، ولكن ما تبدليش كامل مرضنا هاد الخطرة. انسان ما يفوصيش على روحه، يعني بشوية بشوية، ماشي شرط حتى تفرد تكبي الماء بزاف والرغاوي والدنيا، ماشي هكذاك تجبدي كامل الدنيا، لا لا، بشوي بشوي وتنقي بجهة بجهة وترتبي جهة بجهة ونقصي عليك كيما حنا نقولوا الدربج، حنا نقولوا الدربج، يعني حاجات اللي ما يصلحوش نحيهم عليك، هذوك راهم يديروا الطاقة السلبية. خلي غير الحاجات اللي تسحقيهم، وحنا نحبوا نكدسوا، لا لا هذه تنفع، لا لا هذه تنفع، نحي نحي، خلي غير الحاجة اللي صح راح تستعمليها، حاجة اللي ما تستعمليهاش نحيها عليك. وانا المطبخ تاعي راهو قديم يا البنات، قديم عنده بزاف، عنده فايت 30 سنة ولا، راهو قديم بزاف. صافي ما حبيتش دوكا، انا معوله ان شاء الله كي كتب ربي راح ندير له تغيير شامل. ما حبيت نغلف، ما حبيت ندير حتى حاجة، كي ندير له تغيير ندير في خطره. هذه هي صافي، ماشي شرط انسان، هي النظافة هي الصح، كي تكون بلاصة نقيقيه انتي تحسي بالراحة. هذه هي، واللي عنده كل يوم عيدو، اللي عنده راهم ماشي شرط حتى الانسان يدير هذوك هاي. شوفوا انايا البساطة واش عندي، عندي الميليا تاعي، عندي coin café تاعي، عندي هذوك les plantes اللي انا ما نستغناش عنهم، encore راهم مساكن شوية. شوفوا هنايا راني نوري لكم هذوك ركن القهوة، عندي تاع الشاي، عندي هناك الفوق هذاك الميديا ودوك القجيرات هذوك فيهم كيف كيف تاع القهوة les capsules وكامل. عندي l'appareil تاعي تاع القهوة، عندي ال bouilloire ودو les bocaux تاع les épices. هذا واش عندي، هذا واش عندي. ال friteuse ما حبيتش نجبدها، ما عنديش وين نحطها، راهي فوق من بعد تشوفوا فوق البيفي، كي نستعملها نحطها قدامي. هذه هي. وعندي هادوما تاع الشاي، شوفوا هذاك الليمون والبرتقال المجفف، وعندي الاكياس تاع الشاي من كل نوع. وعندي حتى هنايا في les tisanes، هايك la tisane عندي في دوك البواق الفوق، عندي في دوك الادراج تانيك عندي les capsules تاع القهوة. هذه هي. رتبتو هاي هذوك اللي كنت وريتو لكم، اني لصقتهم هذيك kitchen تاع الكوزينة، لصقت هذيك الفوق ولصقت هادوما هنايا coin café. ها هي هكا، يعني درت حاجات هكا لأنا نحس بالراحة النفسية. كل واحد يزين المطبخ تاعو كيما يحب هو، هذه هي، وما يكترش عليه الحاجات اللي ما ينفعوش. هنايا عندي les bonbons، عندي les gâteaux تانيك. هذه هي، كل واحد ومقدورو، l'essentiel تكون حاجة نظيفة. شفتو يبان يعني ماشي كيما كان في الأول. هذه هي، قلت لكم أنا المطبخ تاعي راهو عنده سنين يا البنات، راهو عنده سنين سنين، وما حبيتش نغلفو وما حبيتش نعاود. هذيك هي، قلت كي نعاود له كامل كيف كيف. هذه هي ال faïence ديالو، شوفوا جاي marron، وكما كنت تعرفوا راهو اللون نتاعو كل لون راهو tendance. اني نصبر في نفسي وخلاص. هذه هي، نقول لكم شكرا.